تصدق انه قلنا اسبوع سوا؟ ايه صرنا اسبوع. الفكرة هي انه بحس فيي اعيش حياتي كلها. الشيء اللي بيني وبينك فيها الاحساس اللي عم بيصير، تصيري انت تحسي انا بحس اللي عم جرب اللي اللي عم جرب قوله هو اذا انا تكوني ما تحبوا تاخذوا شيء ثاني؟ قهوة؟ ايه please. طالعة بتعقد الليل. انت كمان. Volkswagen. ان شاء الله كان الاكل على ذوقكم. تحبوا تاخذوا شيء حلو؟